بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم. شاركتكم دوشمة اسكمليات عندنا بالبيت بالمطبخ. هاي شكلها القديم، وهنا بعد أن دوشمتها هذا أول واحد. بعدني ما مكملة البقية. هي اسكمليات موديلها قديم لكن ذات متانة قوية. حضرت كل العدد اللي أحتاجها متناول إيدي، قريبة علي أثناء الشغل. ممكن استخدام البسامير الصغار، هاي بسامير خشبية، ما يصير نستخدم بسامير كونكريت للخشب في حال عدم توفر الكابسة بالبيت. أول خطوة في تحت القاعدة نبحث عن مكان البراغي ونحفظ أماكنها. هاي خطوة كلش مهمة إنه نحفظ أماكن البراغي. وهاي شوفوا اللاستيكات الموجودة، صحيح هي موديل قديم لكن كلها يعني محافظة، ما مشلوعات، وهذا شغل قديم خالين بها كلبسات كلش هواية. واجهت صعوبة من شلعتها، بس يفضل نشلعها حتى لا تصير الكابسات الجديدة ما لها مكان بسبب عدد الكابسات القديمة اللي موجودة قبل. وهذا مكان البرغي لازم نحفظه، لازم نخلي علامة وين مكانه، يعني من نضيف قماش لازم نخلي علامة بالقماش الجديد. هاي الكابسات هسه راح أرفعها وحدة وحدة. هاي الإسفنجة همينة جديدة بعدها يعني عالية وزينة. وهذا القماش القديم صاير مجسم. هذا قماش اللي اشتريته تقريبا متر وربع. قصيته أول مرة بالطول وبعدين قصيته بالعرض، تقريبا نفس قياس الوجه اللي عندي. هنا أنا رسمت بالماركر زيادة أصبع، لكن بعدين الاسكمل الثاني حتى هاي الزيادة استغنيت عنها حتى يجي فت بدون زيادات من جهة الأمام. ما نريد تصير بالقماش طبقات ولا كسرات، نريد يصير يعني مستوي، شكله من الأمام يصير مرتب. هنا مثل ما تلاحظون أنا أيضا سويت القماش مجسم، وهاي الطريقة أحسن طريقة. مو إحنا نحاول بالقماش نثني الحواشي، راح تبين عندنا. وهاي البطانة ثبتتها كلها بالكابسات. وأثناء إحنا كنا دا نشتغل بالدوشمة طلبت من ابني الصغير يصبغه، هذا سبراي ملمع، وأنا هنا همين ساعدته لأن هي كمسكملة حتى لا يتعب. ملمع يفضل إنه نتركه شوية فد تقريبا 10 دقايق وبعدين يلا نمسحها، أو أقل من 10 دقايق يعطي نتيجة أحسن. وهذا نوعيته كانت زينة. تركته ينشف شوية وبعدين بدينا نرجعهم للقاعدات. البرغي إذا ما ندل مكانه فراح القماش يفتر بالدرنفيس اللي استخدمناه. وهاي الحاشية اللي دا أقولكم عليها لازم تكون مخفية، ما بها أي كسرات. وهذا شكله من الخلف أو من الأسفل. وهنا بعد أن كملت شغلها هي 3 اسكمليات، وهذا الاسكملي الرابع ستول. أنا اختاريت اسكملي متحرك موسطة الميز، وحتى لا يصير الاسكملي الرابع بالطريق. الستول يسهل لي الحركة بالمطبخ. بما أن اشتغلت الاسكمليات فراح أغير وجه الميز، زان مختلف نوعيته عن الاسكمليات خشبية صاج، فلازم أخفيه بواسطة مشمع ثخين، مشمع مو شفاف. فهذا اختاريته سعره 27,000، أعتبره غالي لكن عملي كلش. من السطح جلد تقدرين تشتغلين عليه لأن هذا الميز بالمطبخ، ومن الجوانب تول يعطي رونق حلو. وبديت أيضا بالستائر أغيرها. هاي أيضا ستائر جديدة لكن قياسها أزيد من ارتفاع الشباك عندي من فرداتي القديمة. وهنا بعد أنا علقتها إذا يظهر واضح أمامكم. حاولت أختار ألوان سادة لأنه الدوش ما صارت عندي موردة. وهذا شكله النهائي صار أحلى مرتب لألوان هادئة.
وبنفس الوقت طبخ تتحمل بالمطبخ، عندنا طباخ ودهون. أنا كلش هواية أغير بردات المطبخ. هو التغيير بكل أحواله حلو، حتى لو بتكاليف بسيطة. الفقرة الثانية من الفيديو راح أشارككم صناعة برافان. هو فاصل يخلوه بين الغرف، يمكن أسعاره شوية غالية، فإحنا راح نصنعه بأقل التكاليف. لكن أهم مادة تتوفر عندنا هي كرتونة الثلاجات، حتى نقدر نصنعها قياسات مناسبة، يعني قياس طبيعي يشبه البرافان الحقيقي. هنا عندي هاي الكرتونة، قياسها بعدين من ثبتتها اكتشفت انه هي ناصية، ومن الجوانب عريضة، فهي حسب يعني موديل الثلاجة اللي عندك، أو ممكن توصين أحد من معارفك يشترون ثلاجة يحتفظوا لك بالكرتونة، لأن راح نصنع من عندها برافان حلو. وهنا ويا كل مرحلة شغل دا أخلي لكم لقطات من العدد اللي راح نستخدمها. استخدمت مختلف أنواع العدد حتى شغلنا يصير مرتب وسهل، وبنفس الوقت ينطي نتيجة زينة، نتيجة أنيقة يستحق الاستخدام فعلا بالمنزل. قصيت أول شي الكرتونة اللي هي تكون مجسمة، قصيتها بالطول أخذ من الجوانب، فقصيتها مرة ثانية بالطول، يعني سويتها عبارة عن قطعتين، كل قطعة بيها بابتين، وأن قست بالفيتة. البرافان الحقيقي عرضه تقريبا 50 سنتيمتر، فإحنا ما نريده يصير عريض كلش ياخذ مساحة، وبالنظر شكله من بعيد يبين مختلف عن البرافان الحقيقي. هنا مثل ما تشوفون رجعتهم بالكونتاكت تيب اللي هو أفضل أنواع اللاصق، يعني يصير قوي أحسن من اللاصق الشفاف. بعد أن ثبته اكتشفت أنه هو ناصي، ما راح يكون استخدامه عملي، فرجعنا الكرتونات البيضة ثبتناها بالكابسة. وإذا ما تتوفر كابسة كبيرة الحجم نستخدم الكونداكت تيب نفسه. هنا أنا غلفته بالتجليد، واختاريت نوع التجليد يصير مثل الخوص، مثل المشبك، هم يصنعوا أكثر شيء بواسطة الخوص. هنا بعد أن زيدنا ارتفاعه، وهاي الثانية اللي صارت بالكرتونات راح نخليها بجهة الخلف. تقدرين هاي الواجهة اللي شوية صارت بها ثانية نخليها من جهة المطبخ، ومن جهة الهول نضيف له لمسات حتى يصير كلش حلو. وهنا دا أنطيك فكرة اقتراح إنه إحنا مو بالضرورة نتقيد الجهتين نختار لها نفس لون التجليد، ممكن نختار تجليد بلون ثاني. هذا كان متوفر عندي بالبيت لكن قياسه ما يكفي، فبعدين خليت الجهتين من نفس النوع. ممكن لونين حسب إطلالات الغرفة، ممكن الهول يكون مثلا مصبوغ أخضر، مثلا المطبخ بغير ألوان. وهاي بعد أن ثبت الجهتين خليت التيب الشفاف حتى أعطي متانة أكثر. التيب الشفاف ما راح يبين، لكن ينطي عمر أكثر إذا نضيف على الحواشي تيب. واستخدمت هاي المفارش، مفارش الطعام يخلوها على الميز بلاستيكية، أيضا لاحظوها مشبكة. وبعدين عندي هنا هاي مساطر للسقوف الثانوية، خليتها بالأسفل مثل الرجلينات أحافظ عليه من الرطوبة، بس هي هذه خطوة يعني مو ضرورية، لأن متوفرة عندي أنا استخدمتها. أيضا خليت إشارة وقصيناها بالمنشار الحديد، وطبعا ساعدوني بالعمل، مو كله أنا أقدر أسويه. هنا ثبتتها من الأسفل، وهذا شكله النهائي. هاي المفارش لزقناها من فوق بالسيليكون، صار شكله كلش حلو وكأنه حقيقي بسبب اختيار نوع التجليد. مثل هيك أعمال مهما كانت حلوة أنا أدري ما راح نقدر نستخدمها مثلا بين غرفة الخضار وبين غرفة الطعام.
فممكن نستخدمها بغرف المنزل، إن إحنا للبيت مثلا غرفة أولادش تعزلين البنات عن الأولاد. أني بقيته بنفس المكان. باب المخزن دائما أنزعج تنفتح، وهي مطلع على الهول الفوق، فبقيته بهذا الشكل حتى عادي إذا انفتحت يبقى المكان مرتب. ممكن نضيف له لمسات زهور بنتي محتفظة بيها، ثبتتها مؤقتا لكم. أعطيكم فكرة إنه ممكن نزينه ببعض الصور. ممكن نشتري له شريط من الورق الصناعي الأخضر نخليه من الأعلى. شكله صار كلش حلو، و يعني دا أشارككم بالإضاءة الخافتة، صار شكله كلش جذاب. هذا فيديو اليوم، أتمنى حبيتوه واستفدتوا من عنده. أشكركم على حسن المتابعة. مع السلامة.